فين عسل؟ شوف هنا حبيبي تعال. في ايوه. شوف هناك اصلي. اصل. اوه ما هذا شاء الله أصلي. ما شاء الله ما شاء الله ما تبارك شاء الله، الله ما شاء تبارك الله الله. تبارك الله. वो तो अटकी देखे चटो इधर तो देखे नहीं चटो इधर खा छोड़े सारा वो अक्ल को लो ما في جوا في حصل جوا نشيل لكن ما في ما شوف في ما في مرة ما في هنا ما في هنا فوق ما في شوف أكل كله فاضي ها ايوه خلاص حبيبي ما في مرة ما في وهنا شجر حق رمان سبحان الله. من وين انت يا شيخ؟ وينك؟ انا عسل صغير. كويس والله. هذا شوف هذا جديد. ده الحين يجي ها؟ هذا يجي جديد ثاني. وثاني هنا. هذا اول. ما شاء الله هذا قديم كويس. هذا وايد. شيل شوف احمر ما يخمر. احمر كويس. فوق احمر جوا ما في معلوم. هنا برضه في موجود عسل.